محمد بن مفرح يسمعنا شيء من جديد. على خشمي ابو الحين. يقول يا ابو كدم انا اللي جرعتها الليالي ليه جفاه السهر حتى السهر مل من عينه، توهج على وجه البسيطة وذاق الشين من الوقت وظروفه وطعنت سكاكينه، يشوف النفوس الباقية مثل شوف العين ولا يلحق اقصاها لو انعطبت يمينه، ترى ما يجيب اقصاي ويعكر الروتين سوى صدة الغالي للوح بيدينه، وانا ما خبرت اني ترديت في غالين لو الوقت متردي وشانت ظروفه، احفظ الوفاء حفظ الامانة مع الوافين ليخاب من كنت هقى فيه وعينه، رسوم الصداقة منمحت لو يطول البين لها في صميم القلب مرسى وتدوينه. سلامتك. سلام الله لسانك يا ابو مفرح. الله يصح بدنك. طيب سمعنا من ابو مفرح وبنسمع من بن عشق، بسام بن عشق. يقول لا تعنت.